Azul Fillaoun, salam alaikum, bonjour. Donc, على بالي عندي مدة ما هدرتش يعني وما درتش une vidéo على الموضوع هذا. Nous avons été très pris يعني par les demandes, les حكونا. Ce sont des centaines de demandes, donc ça nous a pris beaucoup de temps يعني pour باش نقدروا نجاوبوا للناس واحد واحد. والموضوع اللي لقينا فيه بزاف الأسئلات هو الموضوع تاع لو SDANF, la sous-direction de l'accès à la nationalité française. دونك أول حاجة يبعثوا لنا دي زيميل، آخرين عندهم دي بارون اللي كانوا في الجيش، آخرين عندهم دي بارون كانوا قيادة، آخرين دي بارون كانوا حركة، وحابين يوضحوا يعني الوضعية تاع لو بارون تاعهم، سامعين به بلي سي ان فرونسي دو دروا كومان، بصح ما عندهمش البيان. البيان هذا قانون تاع فرنسا يقول لك l'article 30 du code civil précise que il appartient à la personne concernée de prouver sa nationalité française. Donc انت كي تروح تقول لهم تكتب لهم تقول لهم عندي حق في الجنسية باسكو جو فرونسي، يقول لك prouver. Voilà, il faut prouver sa nationalité. Si vous n'apportez pas de preuve, يطيش لك لا دوموند تاعك. Donc, قداش الواحد اللي داروا لي دوموند CNF elles ont été rejetées, soit parce que داروا une demande جابوا دي ديكري مزورين، soit parce que داروا une demande ديكري صحيح بصح الديكري مكتوب زي، والناس اللي طالبين الجنسية عندهم مشكل تاع لارتيكل 47 هذوك ثاني كيف يقولوا لهم vous n'avez pas établi l'affiliation تاعكم. دونك بالنسبة لنا حنا ماكش تابع الإنسان هذا، أو يكتبها لك يقول لك vous prétendez être le descendant de telle personne. Or, les actes produits ne garantissent pas votre filiation par rapport à la personne concernée. شغل حاب يقول راح تملح. Donc, dans ces conditions, احنا واش نقدروا نديروا؟ دونك اليوم الموضوع تاع اليوم هاني كاتبها لهنا extraire un décret de naturalisation ou une déclaration recognitive de la sous-direction de l'accès à la nationalité française. Bon, أول حاجة ce n'est pas une demande يعني عادية تكتب منها تبعث لهم سي بون يجاوبوك، لا فيها تخربيش. لادمينستراسيون تاع فرنسا عندهم واحد القوانين يتبعوهم نقطة بنقطة نقطة بنقطة كي الروبو، لو كان تنسى نقطة واحدة هوب يطيشوا لك لا دوموند. كاين الناس اللي مديرين لا دوموند لي دوموند يفتشوا على المعلومات هذو، كاين اللي عندهم عام عامين 3 سنين وهما يستناو، علاش؟ دونك بالنسبة للجماعة اللي حابين يتصلوا بلا سو ديريكسيون دو لاكسي لا ناسيوناليتي فرونسيز عندكم دو مود. لو مود الأول يقول لك saisir le SDANF par mail. دونك مباشرة تروح راهو عندكم لهنا لو مايل اللي تكتبوا فيه. درك نحاولوا كيفاش نكبروا شوية فوالا. هاي لادريس تاعهم، تكتب بار ايميل لهاد لادريس هادي، تقول لهم تحط لهم الموضوع طالب معلومات demande de renseignement. بعد ما تبعث لهم الايميل هذا ظرف 10 أيام يجاوبوك. أول حاجة يجيك ساعة لاكوزي دو ريسبسيون بار ايميل بلي راهم شدوا الطلب تاعك، من بعد يعاودوا يجاوبوك يقولوا لك bonjour, vous avez interrogé la sous-direction de l'accès à la nationalité française. راك بعثت لنا أسئلات مالا قالك باش نقدروا نجاوبوك، قالك vous êtes invité à prendre connaissance du document d'information 6 juin. Bon, le document هذا كيفاش يسموه فيشيي نوتيس. كي تكتب لهم انت ويعاودوا يجاوبوك راك تلقاها مسجله، المهم تخرج لك في الايميل تاعك لازم تيليشارجيها. دونك يقول لك
bonjour, vous avez interrogé la sous-direction, هذا الجواب تاعهم afin de répondre كذا كذا. يقول لك vous voudrez bien ensuite renvoyer la notice. راك تلقى une notice في الايميل تاعهم تيليشارجيها فورمولير. الفورمولير هذا هاو كيفاش يكون مخدوم. بون اكسترير فوالا واش يبعثولك هاد الورقة هادي، هاد الفورمولير هذا. دونك هذا لازم يتعمر. عندكم لهنا دو بوين. ديليفرونس بور اون اتيستاسيون بيرسونيل، هذا بالنسبة للإنسان اللي مازال حي وحاب يطلبها ليه هو، يكوشي هنا. والإنسان اللي يطالب تاع باباه ولا تاع جده ولا تاع جد جدو لازم يكوشي هنا. وهنا الورقة هذه لازم تمدو فيها المعلومات. دونك يقول لك ايدونتيتي دو لا بيرسون كونسيرني، نون دو فامي، برينون، دات دو نيسونس. لكان انت راح تفتش على الورقة تاع جدك لازم تحط المعلومات تاع جدك لهنا وتحط فيها لادريس وكلش. من بعد شكون باباه، شكون امو، بالك تكون عنده امرأة ناسيوناليتي فرونسيز، بالك كان متزوج قبل في فرنسا ودار الجنسية ومن بعد روح للبلاد وجاب الولاد هذوكم يسالوا. في هذه الحالة هذه سو سون دي زيون دروا. علاش؟ خاطر باش كي زادوا كان جدهم فرونسي، جدهم ولا بويهم ولا. من بعد يقول لك فوتر ايدونتيتي سي فو نيت با لا بيرسون كونسيرني. تسمى انت راك طلب تاع جدك، دونك لازم تحط الاسم لهنا، تحط المعلومات تاعك باللي انت اللي راك محتاج هذه الورقه. وهنا اوبسيرفاسيون لازم توضح لهم واش بغيت بالذات. لهنا بيان سور تحط الايميل تاعك، هنا تحط التليفون. ويقول لك اتونسيون توت دوموند انكومبليت مطيشوها لك. دونك لازم il faut que ce soit très pointu، il faut pas تغلط. هنا تحط فيها المعلومات تاع الانسان اللي بغيت تجيب من هنا الديكري تاعو، وهنا تحط المعلومات تاعك. من بعد كي تعمر الورقه هذه، اون فوا عمرت الورقه هذه لازم يقول لك enregistré en bon notice de renseignement. bon ها notice de renseignement هنا اللي كنت نعت لكم فيها. قالك لازم تعمروا مليح. قالك وزيد باش تكتب لهم بار ايميل لادريس اخي عطيتها لكم قبيله، هذه هي sdinf bagppc-sple-interieur.gouv.fr. دونك هاد لادريس هذه اوتوماتيكمون تروح تكليكي باش تونجستري لي فيشي تاعك. كي تونجستري شوف يقول لك vous devez joignez les documents justifiant votre demande، à savoir لازم تثبت لهم باللي الانسان هذا تابع ليك. وكيف راح تثبتها؟ لازم تبعث لهم دي زاك دو نيسونس يكونوا نظاف مسكانيين. لكن راح تطلب تاع باباك تبعث النقمه تاعك والنقمه تاع باباك، لا فوتوكوبي ريكتو فيرسو تاع لا كارت ديدونتيتي تاعك. كي يكون تاع جدك اوتوماتيكمون لازم تاعك انت، تاع باباك، تاع جدك و اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك زايد كاش ما عندك وثائق زايدين باش كي بوغي ايدي على ريشيرش. كي تفوت تعمر لا فيش هذه اللي كنا نحكي، اون فوا لا فيش هذه معمره، زيد تبعث لهم القامي وتبعث لهم الوثائق هذو باللي انت هو المعني بالامر، انت اللي دومونديتها. لازم تستنى شحال؟ شهر. يقول لك في ظرف شهر سي او بو دا موا يقول لك ما حبش يجاوبك، قالك تقدر دير في بالك بلي راهم طيشوا لك لا دوموند تاعك، سي با لا بين تستنى 10 سنين. بون بعد شهر ما جاوبوكش واش دير؟ يقول لك que faire en cas de rejet explicite. واش راح دير؟ عندك فرد حل، لازم تكونتاكتي لا كادا. لا كادا هذه سي لا كوميسيون ادمينستراتيف دي دوكيومون ادمينستراتيف، حتى هما لازم تكونتاكتيهم بالمايل بور سيزين. سما ماكش راح تشكي، سما راح تشكيلو بصح في نفس الوقت ماشي هما اللي راح يمدوا لك الورقه تاعك،
لازم تكونتاكتيهم par mail pour saisine et refus de communication de renseignements. بون الارتيكل هذا ما بعد ساعة نحكيو عليه. هما ثاني عندهم فورمولير، الفورمولير تاعهم تلقاه اون ليني. هاي لادريس تاعهم، فورمولير دو سيزين، تخرج لك ثاني ورقة. فورمولير دو سيزين كيف كيما عمرنا هذه يخرج لك ان فورمولير، الفورمولير هذاك لازم يتعمر. درك نشوفوا عليه وين راح. بون وين راح لو فورمولير هذا. Bon, attendez voir la loi du... Bon, attendez voir, ouvrir simulateur. Non. Bon, alors, connaître la loi, mention légale, saisir la CADA. Bon, qui dit de saisir la CADA? هاي الورقة اللي لازم تعمرها en ligne. Civilité, madame, monsieur, nom, prénom, adresse, courriel pour le compte de, تحط l'adresse تاعك لهنا. Donc, هذه ما تعمرهاش خاطر ماش هذه تبع الإدارة. ومن بعد لهنا يقول لك votre demande porte sur، لهنا واش تكتب لهم refus de communication de renseignements concernant mon parent. عندك وثائق، نفس الوثائق اللي بعثتهم لا سو ديريكسيون دو لاكسي لا ناسيوناليتي فرونسيز تعاود تبعثهم لكذا. بصح ما تنساش باللي لا كان عندك 10 ورق ما تقدرش تبعثهم واحدة من وراء واحدة، لازم تجملهم كل في فرد فيشي، ان فيشي PDF وتيليشارجيه في لا دوموند هذه. هو يحط لك لهنا il faut compléter cette demande, date de la demande, le jour, le mois, l'année, lettre de la demande. bon كي يقول لك lettre de la demande، لا كان كتبت على يد البريد تيليشارجي لا تسمى تسكاني البريه تاعك وتيليشارجيهم لهنا باش. بون زايد لاكوزي دو ريسيبسيون، كي تكتب انت على يد البوسطه وتبعثها لهم بريه، هاو عندك لاكوزي دو ريسيبسيون فيه التاريخ تاع واش من نهار دزيت البريه تاعك. كي ما يجاوبوكش لهنا يقول لك اعطينا جواب تاع الاداره، تقول لهم انت ما جاوبونيش، هاو لاكوزي دو ريسيبسيون بعثت لهم ما جاوبونيش خلاص. دونك هاو يقول لك فيشيي جوان اوبليغاتوار. دونك عندك هنا تقدر تكليكي تحط فيه لي فيشي تاعك. عندك ثاني عندك واحد زوج ثلاثة، يعني عندك الخير والبركة، تقدر تيليشارجي واش بغيت، تحط الملاحظات تاعك لهنا واش بغيت بالذات. بون بيان سور عندك ان كابتشا لهنا، هذه تبع الاحتياط تاعهم، كود دو كونفيرماسيون، كلش من هنا تعاود تكتبوا لهنا ومن بعد دير انفويي. كي دير انفويي مباشرة في الايميل تاعك يرجعوا لك الجواب باللي راهم شدوا الشكوى تاعك. بون قال لك في حالة وين تحوس تتحصل على ورقة خاصة، قال لك لازم تطلبها الإدارة. حنا رانا طلبنا لا سو ديريكسيون دو لاكسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، ما حبوش. مالا قال لك en cas de difficulté vous pourrez alors demander à la commission d'intervenir en la saisissant en priorité par le formulaire en ligne. Le formulaire en ligne ça y est. أنا درنا الفكرة هذه، يعني كنت هاو لو فورمولير اون لين كنا معاه. فوالا هذا هو الفورمولير اون لين، داكور. وهنا ولا اللي ما يحبش يدير الفورمولير اون لين يقدر يستعمل الايميل. فوالا ما يحبش يكسر راسو وكلش، يعني خير وخير الفورمولير اون لين الجواب يجيك ليه مش كيما الايميل ثاني يجي. فوالا هاو الايميل تاعهم. فوالا قالك لكن ما تحبش دير الفورمولير وما تحبش تكتب لهم بار ايميل، قالك إلي بوسيبل تقدر تسيزي لا كوميسيون بار كوريي بوستال. هاي لادريس تاعهم هاي موجوده لهنا، درك نكبر الكتيبه باش تشوفوها مليح. دونك ادريس بوستال درك نوضحها مليح. فوالا ادريس بوستال TSA 50 730 75 334 de Paris CEDEC 07. Bon,
قال لك كي تحب تتصل بهم قال لك nous attirons votre attention sur l'inutilité d'utiliser simultanément plusieurs modes de saisine. قال لك c'est pas la peine تبعث لهم 50 بريه واحده واحده تكفي. Donc vous saisissez la commission d'une demande d'avis. سما هادو رايحين يعطيو لك رايهم برك ماهوش هما اللي رايحين يمدوا لك الورقه تاعك. قال لك كي تحب تعرف واش هي لا لوا كذا عندكم ان سيمولاتور اون لين يقول لك تقدر حتى تيليشارجيها في السمارت فون تاعك ماي كذا تيليشارجي سور جوجل بلاي. دونك يقول لك قانون تاع 17 جويي 1978 يقول لك consulter un document administratif en obtenir une copie يعطيو لك نسخه sur différents supports et dans les conditions souhaitées par le demandeur est un élément essentiel. لازم تفوت على الفكره هذه. قال لك خاطر ما ساعات الاداره معوجين انت يكون عندك حق وهما يقولوا لك ما نمدش. دونك القانون هذا اللي يحميك سي لا لوا دو 17 juillet 1978. يقول لك اخرين pour les citoyens c'est aussi le moyen de poursuivre la réalisation de certains droits. لكن انت عندك حق في الجنسيه ويطلبوا عليك قانون 30 تاع لو كود سيفيل يقول لك بلي لازم انت تبروفي بلي راك فرونسي بصح يعفسوا لك على الاخر الحقوق تاعك ما يحبوش يمدوا لك لا بروف هذيك. دونك لا كادا هذه هي اللي راح تعاونك باش تجيب الورقه هذه. يقول لك لي سويت دان افي قال لك بعد ما كتبت لهم هاو لا كادا تعاود ترجع لك تقول لك لا كوميسيون انستروي لو دوسيي ويتصلوا بلا سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز هي اللي تمد رايها والراي تاعو لازم يجي في ظرف شهر. سما كي تشكي نتا لا كذا عندهم شهر في يدهم باش يجاوبوك. والجواب تاعهم يمشي على حساب القانون. دونك اون جينيرال 99% يجاوبوك وي. يقول لك من بعد لا كوميسيون يعاودوا يرسلوا لك انت والاخر لا سو ديريكسيون باللي راهم معاك. يقول لك كي يوافقوا لك قال لك هذيك الساعه لا سو ديريكسيون لازم في شهر قد تبعت لك المعلومات اللي بغيتهم انت. في حالة وين يستنطحوا قال لك لا شتا عطاو لي قالوا لي بعث لهم انا ما نبعثش هذيك الساعه باش تقدر. En cas de refus de l'administration de communiquer le document ayant fait l'objet d'un avis favorable de la CADA, c'est à la juridiction administrative qu'il appartient de connaître des litiges intéressant l'application par l'administration de la loi du 17 juillet 1978. Donc, يقول لك آخر حاجة واش تقدر دير la juridiction compétente et les voies de recours. يقول لك ces litiges doivent être portés en premier ressort devant le tribunal administratif. محكمة إدارية dans le ressort duquel a son siège l'autorité qui a pris la décision de refus. Donc هما كي يرفضوا لك لا سو ديريكسيون لازم تتصل بالاداره بالاخر بالمحكمه الاداريه تاع نونت. حاجه واحده المحكمه الاداريه تاع نونت تقدر تتصل بهم لافوكاي ني با اوبليغاتوار. لافوكاي يعاونك صح بصح موش سي با اوبليغاتوار موش كيما لاكسيون ديكلاراتوار ماشي كيف تقدر تتصل بهم ودير ويحكموا عليك الملف تاعك ويمدوا رايهم. هذيك الساعه يقول لك la recevabilité des recours, la demande préalable. يقول لك le recours devant le juge administratif n'est recevable que si la CADA a été préalablement saisie. Bon, on a saisi la CADA, عطاتنا un avis favorable ولازم في ظرف شهرين qui suivent la décision de refus explicite ou implicite à la sous-direction de l'accès à la nationalité. يقول لك لكن ما يجاوبكش في شهر وتزيد لا كادا تتصل بهم وتقول لهم اعطيو له الورقه تاعو ما يحبوش يمدوها لك هذيك الساعه قال لك le demandeur n'a pas à la saisir. C'est pas la peine تبقى تتبع لا كادا. Vous pouvez vous adresser directement au juge administratif dans les conditions de droit commun. Bon باش نكمل الموضوع تاع اليوم كاين قداش النوع تاع الطلبات. كاين ناس اللي عندهم دي ساك دو نيسونس سور نونت
ولاك دو نيسونس هذاك مكتوب فيه باللي الانسان هذا فرونسي par déclaration, par reconnaissance, par déclaration de reconnaissance cognitive او كيما الجماعه اللي عندهم لا مونسيون كول سي او ال كولونيال تاع المروك ولا تاع تونس. هاد لي زاك دو نيسونس اللي تخدموا قبل الاستقلال تاع بلادهم كي تجي باش دير بهم لا دوموند دو ناسيوناليتي ما يستعرفوش بهم. واش يقولوا لك؟ يقولوا لك لي زاك دو نيسونس هادو ont été délivrés par le service central d'état civil de Nantes avant l'indépendance de votre pays, donc il conviendrait de s'assurer. يقول لك لازم تثبت روح اسكو الانسان هذا مازالت عنده الجنسيه ولا وضرها. وهذا هو الموضوع باش تثبت باللي اسكو مازال فرونسي ولا راحت له الجنسيه. لازم تتصل بلا سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز. هو الوحيد اللي يقدر يعطيك المعلومات بارابور الانسان. كي يبعث لك الورقه ويحط فيها باللي الانسان هذا صح عنده الجنسيه وكي يسقلد بلادو الجنسيه هذيك ما تنحتلوش الي ريستي فرونسي دو بلان دروا، ثم تقدر توصل العمله تاعك مع التريبيونال. كي يكون عندك ريفيو سي ان اف دير اون اكسيون ديكلاراتوار، الورقه هذيك مقبوله. كاين اخرين اللي يفتشوا اللي عندهم دي زيكستري دو سيرفيس، يقول لك انا عندي جدي لارمي. بس على لارمي ما تنساوش باللي لارمي هذاك الوقت كاين دي فرونسيس سكون ابل لي فرونسي انديجين et les Français de droit commun. Ça ne veut pas dire باللي كي عاد كان في الجيش سما اوتوماتيكمون il est français là. Il n'est pas français. كاين الفرونسي دو بروميير زون وكاين الفرونسي دو دوزيام زون. وتالي لو كان جا ان فري فرونسي على واش يشرطوا على الناس يقول كي فو ناتوراليزي. او كاين دي فرونسي قبل 62 عنده لا كارت ديدونتيتي ناسيوناليتي فرونسيز، بس كي يحب يكون عنده الحقوق تاع الفرونسيس تاع فرنسا لازم يروحوا تريبيونال ويدير اون ديكلاراسيون دو ناتوراليزاسيون. لو كان ما يديرهاش يبقى فرونسي صح بصح نهار وين سقلت الجزائر الجنسيه تاعو تنحات. كي تنحت له الجنسيه عطاو لهم وقت بين 62 و 67 باش يديروا لي ديكلاراسيون دو ريكونيسانس. لي ديكلاراسيون دو ريكونيسانس هادو ما يتندروش في الجزائر، يتخدموا في فرنسا. دونك كي سقلت الجزائر اللي طلع لفرنسا ودار لا ديكلاراسيون ريكونيتيف بين 62 حتى ل 67 إلي فرونسي. كي يسجل روحو ثاني إلي فرونسي، خاطر ماش كي تسجل روحك لاش ما جاوبوكش انت ما يهمكش، انت عندك لا دات دونجسترمون انت ديكلاريت روحك. دركا هما حبوا يسجلوك ولا ما يسجلوكش ما تستعرفش بهم. وزاد فرونسي. كاين ناس اخرين سمعوا باللي والديهم فرونسي دو دروا كومان بس ما عندهمش الكوارت. هادوك ثاني لازم يتصلوا بلا سو ديريكسيون دو لاكسي لا ناسيوناليتي فرونسيز. كاين ثاني موضوع واحد اخر، هذا موضوع تاع الناس واش راح نقول لكم حيوانات حاجه من اللي يصنت طون تو لي كا. كاين ناس عندهم دي كوزان داو الجنسيه على حساب جدهم، وعندهم دوطخ كوزان كي يقصدوهم يقول لهم اخويا اعطي لي لا فوتوكوبي تاع الورقه اللي درت بها الجنسيه، ما يمدهالوش. واش سمعت سي ان تروك دو شيان سا. شي العباد هادو ماهمش عباد، هادو هما العباد اللي يخدموا الخدمه هذه. فرنسا يتقيت منهم، اي عفتهم على بالها باللي لي زالجيريين يشتيو يقطعوا بعضهم. علاش عليكم؟ عندك اون فوتوكوبي بون درت لا دوبل ناسيوناليتي منا اليوم راك في الخير راك عايش بيان كلش من هنا عندك لي زالوكاسيون كلش عندك مواليك هم فيهم الدم تاعك. سي لو سون سي تا فامي. الا كان نتوما الفاميلا هادي تشوفوا فيها سي ريان دو تو، عندنا حنا بكري الفاميلا هي كلش. قد ما تكونوا عدد كبير في فرنسا قد ما تقدروا تحميوا بعضكم في كلش. En tous les cas
اللي ما يحبوش يمدوا لي فوتوكوبي بصح نتوما تكونوا مأكدين 100% باللي صح عندهم. حنا نقدروا نجيبوا لكم لي زومبلياسيون. Ça fait longtemps enfin qu'on fait ce genre de procédure. Donc ce n'est pas compliqué pour nous. بصح واش كاين فيها الاخر كيما قلت لكم l'administration française elle est très très procédurière. Donc باش ما تبقاوش تضيعوا السنوات في الفارغات مدوا الدوسي تاعكم سكون ابل ان بروفيسيونيل تصبروا 5 شهور 6 شهور تربحوا الوقت. كي تقعد 6 شهور باش تجيب ورقه بالنسبه لنا حنا تسمى راك ربحت الوقت. خير من ما تروح عند الناس هادو اللي حالين البيروات ما على بالوش منين تبدا، يقول لك روح نكتب لك، يقول لك اكسيتيرا اكسيتيرا. ما نضلوش نرجعوا يعني في هذا الموضوع. بالك كاين يعني ما نقولش باللي لي زيكريفان كل ما يصلحوش، نو. كاين اللي يعرف يخدم، كاين اللي ما يعرفش، كاين اللي جايبها بار الاخر كيف يقولوا له بار اكسبيريونس. بصح اي اكريفان باش يقدر يعني يخرج على القوانين هادو لازم يدير لا ميزاجور تاعو، موش يبقى يقصر معاك يعني على قوانين تاع مجدي ويقول لك هاو قانون يقول بلي عندك حق. لازم دائما كي تروحوا عندهم لازم يعطيو لكم القوانين ميزاجور، خاطر ما القوانين تبدلوا 20 مره. درك اليوم تشوف القانون تاع 1945 تجي ل 2020 تلقاهم مش كيف خلاص. عندكم ثاني اللي عندهم مواليهم كانوا حركه او قياده، هادوك ثاني كاين اللي عندهم الجنسيه كاين اللي ما عندهمش. ça ne veut pas dire باللي ce n'est pas automatique. راهم داروا دعايه باللي ناس راهم تسجلوا فرونسي اوتوماتيك، هذه راهي ما صراتش، ça n'existe pas. هذه تاع لاكيزيسيون اوتوماتيك هكا بالفم راهي ما كانش. هذه اللي دخلت في راسو سي كو الغلب عليه، مي سي ان ام بور موا سي امبوسيبل. حتى قانون تاع 1919 لا لوا جونار كي حبي يشكر الناس اللي شاركوا في الحرب العالميه الاول قال نو لور افون دوني لا بوسيبيليتي، عطينا لهم الاسلوب باش يقدر يتحصل على السيتوينتي فرونسيز. هو فرونسي بصح ما عندوش الحقوق تاع الفرونسيز sur proposition du ministère de la guerre. بصح الانسان هذا باش يولي فرونسي دو دروا كومان لازم يحط الاسم تاعو في القائمه ولازم يسينيه. لا كان هو يجيو يعرضوا عليك الجنسيه بصح انت ما تحبش تقدم ليهم ماكش راح تطلع فرونسي اوتوماتيكمون. La nationalité française c'est un acte volontaire. المهم كان بزاف لي دوموند، كل دوموند عندها جواب تاعها خاص. دونك كي تحبوا تكتبوا لنا فو با تكتبوا لنا كلمه عندي جدي كان في الجيش، وضح اكتب كل شويش كاين، كش ما احكي لي حياتك فوالا. اكتب لي جورنال ماشي مشكل، اكتب لنا جورنال فهمنا، احكي حتى على الفاميله تاعك. قال لك حنا رانا جينا وجدنا كان في الجيش وعطاو له لا ميداي ومن بعد كي يروح للبلاد سمعنا بلي كان اخرين داروا الجنسيه باسمه وطلبنا عليهم الورق هذوك ما حبوش يمدونا حسدونا وكذا وكذا وكذا. باش الواحد يفهم، باش حنا انا ولا الجماعه اللي يخدموا معايا باش يفهموا واش يقصدك وواش تطلب. هذيك ساعه كي تفهم الامور هذو، كي يفهموا الامور هذوك يقدروا يعطيو لك جواب خطره واحده، موش يبعث لك 50 ايميل ولا تبقى خطر. ماش الايميل هذا موش كما قال واحد ريزو سوسيال ولا ان فوروم تاع الحكايات. دونك قلنا هادو لي زيميل هادوك لي دوموند دانستركسيون دو دوسيي، لي دوموند تاع المعلومات بالنسبه لنا حنا نعطيو لكم المعلومات غراتوي ونوجهوكم غراتوي ونديرنا لكم دي فيديو كيما لا فيديو تاع اليوم. اي واحد درك يحب يدير اون دوموند على سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز يتبع لا فيديو هذه حاجه بحاجه سواء يديرها على يد البريد سواء يديرها بار ايميل، وفيها قطعات تاع مكالمات هاتفيه مع الخارج. لازم يكون متحكم في اللغه مليح. المهم
هاد لا بروسيدور هادي تقعد من 5 حتى ل6 شهور. بصح في حالة وين ما لقيتو والو، قالوا لكم لا غير هنا ما لقيناش، مازال عندكم دي بوسيبيليتي دوريونتي فو ريشيرش. هذيك الساعة ما تشوفوش مع لا سو ديريكسيون. لا سو ديريكسيون هذيك عندي سي لو سونترال تاع لي زارشيف. كاين بلايص اخرين مثلا مينيستير تاع الجيش تاع فرنسا عندهم دي ميليتير انجاجي كلش من هنا. تقدر هذيك الساعة تكتب ابو، بصح بو كي تكتب لهم تقول لهم عطيو لي ليكستري دو سيرفيس ولا عطيو لي لاتيستاسيون. دركا لي زيكستري دو سيرفيس ولاو يبعثوهم سور بابي ليبر، ما عادش يبعثوهم بكري. وكي تكون فيها الجنسية ما يكتبها لكش. كازيرن برنادوت واش دير هذيك الساعة كي تحب دير لهم حجرة في الصباط ما تطلبش ليكستري دو سيرفيس، تطلب الدوسيي كامل تاع الإنسان هذا اللي كان في الجيش. هذيك الساعة محتم عليهم يبعثوا لك الدوسيي. تقدر تكتب البيير فيت، تقدر تكتب الفونتين بلو. فونتين بلو اخيهم يقولوا باللي يوم رحلوا الاثار تاعهم البيير فيت، بصح مازالوا يخدموا خاطر ماش كلش تاعهم فونتين بلو. هذا الخدمه تاعهم قاعدين ينوميريزيو، ماش هزوا وثائق وداوهم باليد ويحطوهم في بيير فيت، لا ثم يديروا لا سيزي انفورماتيك لا نيميريزاسيون في فونتين بلو. وبيير فيت عندها لاكسي برك. هذا مكان عندكم ثاني لي زانوم اكسون بروفونس، تقدر دوموندي الدوسي انديفيدويل. وعندك لا روشيل. لا روشيل هذه تاع سكون ابل لا بونسيون تاع الانسان اللي كان في الجيش. دونك اوتوماتيكمون كي تكتب لا بونسيون دي زارمي تقدر تتصل بهم باش تعرف لو ستاتيو تاع لونطري تاعو. خاطر ماش هذاك الوقت اللي كان يدي لونطري اللي يكون فرونسي انديجين يسلك زي، ويكون فرونسي دو دروا كومان يسلك زي. دونك انت كي تشوف السلاك في هذاك الوقت تشوف باللي مثلا جدك هذا كان يدي 200 فرون بار موا، وتلقى صاحبه جون جاك مثلا يدي 500 فرون، لهنا تفهم باللي ما عندوش الجنسيه. بصح لكن جدك هذا يدي 500 فرون والفرنساوي هذاك يدي 500 فرون، سما عندهم نفس الحقوق. دونك هذه عفسه باش تعرف اسكو ils ont les mêmes. S'il a les mêmes droits, là, quand il est comme un français de droit commun, ça veut dire qu'il est français de droit commun. ثم هذيك الساعة تقدر دير حرب مع الإدارة باش تجيب البيان باللي عنده لا ناسيوناليتي فرونسيز. دونك إن شاء الله نتمنى أن تستفادوا من هاد الفيديو هذه. كان بزاف الناس يعني اللي يفتشوا على المعلومات هادو. بالنسبة لهاد المعلومات ماذا بكم انتشروها على قد ما تقدروا، بارطاجيوها مع لي جروب، مع جماعه لي زونسيان كومباتون، سيرتيفيكات ناسيوناليتي، اونسيان كومباتون اكسيتيرا اكسيتيرا، باش يعودوا يعرفوا اكزاكتومون كيفاش راهي، باش واحد ما يبلعطهم ولا يقول لهم دير هكا ولا رواح وانا عندي عفسات وكلش. فرنسا راهي تمشي بالقوانين وتمشي قد ما عندهمش هذيك تاع فرنسا. راهي بلاد الحق. اسمع معليش بالك يتعبوك باش تجيب ورق، بصح واش تغلبهم بلا بروسيدور وتغلبهم بالقوانين. فوالا دونك ان شاء الله لا كان كش ما كاين امور ما فهمتوهاش، ماذا بكم اتصلوا بيا بار ايميل. ما تكتبوليش في يوتيوب ولا في الفيسبوك. فيسبوك ما كاينش. فيسبوك كان امراه هي برك اللي راهي تعدل لي لاباج تاعي وكلش، راني ما نجاوبش في فيسبوك. في فيسبوك يجيوك 500 ميساج وزايد او بلوس دو سا نتوما كامل لا ماجوريتي مديرين دي بسودو. من وين راح نجبدك انا؟ نبقى نقعد نهار كامل على جال ميساج. عندكم لي زيميل كيما راكم تتصلوا بلي زافوكا في الخارج تكتبوا لهم بار ايميل، حنا ثاني يكتبوا لنا بار ايميل. كي تكتبوا لنا بار ايميل تربحوا الوقت، خاطر باش الجواب يكون لا كان تعطلنا 48 اور نجاوبوكم. اي سي غراتوي. تروح تتصل ان افوكا تاع فرنسا يطلب عليك 300 يورو. تروح تتصل بالاخر بلي ريزو سوسيو هادو راهم حلينهم شغل التجاره. يحلك اون باج فيسبوك يحط فيها سيرتيفيكات ناسيوناليتي فرونسيز ويخلي الغاشي يبداو يطرحوا الاسئلات وهما يكابروا. وين يشوفوا واحد صح حاصل وكلش من هنا يجوا عنده يقول له اروح لي في البريفي.
واش اخويا على نجيك في البريفي؟ انا عارف واحد اللي يفري لك المشكل. سا نيكزيست با سا اون فرانس، نعرف واحد اللي يفري لك المشكل. هذيك كل حنا نسموها سي دو ليسكروكري. الناس هادو اللي راهم دايرين لي باج فيسبوك ولا يوتيوب وكل شو يهضروا في الزهر. حنا كي نهضروا بالقوانين، نهضروا بلي سورس اوفيسيال. ما نجيش عندكم نقول لكم راهم خرجوا قوانين جدد ان شاء الله في صالحكم انتوما ويكون فيها خير، الحاله يتعدلت، كاين دو بون نوفيل. هذا كله هضره الريح. ولا مثلا تكتب لي ايميل، كي يلحق الايميل تاعك عندي نقول لك فيي بروند كونتاكت افيك ما سكرتير، هاو النيميرو تاعها، عيط لها. انت كي تعيط للسكرتير اول حاجه تقول لك وي مسيو جو في فوز اورينتي. علاه تروحوا عند لي زافوكا الجيريان؟ لي زافوكا الجيريان هذا ما عنده ما يدير لك. الفايده تاعو برك راح يقول لك جيب لي 4 ولا 5 ورق ويمكسك في 5 ملايين ولا 6 ملايين تربحهم، بعد ما تجيش تسمع به طول. وبالنسبه لفرنسا، سمعت ناس اللي يقولوا لكم احنا قرينا في فرنسا وعندنا لي ديبلوم وكلش من هنا. صح انا تبعت واحد الفيديو تاع واحد الانسان يقول بلي راني جبت الكابا في فرنسا، ثم انا عرفتو بلي كذاب بن كذاب. الكابا في فرنسا سا نيكزيست با. كاينه سكون ابل لا كاباسيتي دو دروا. لا كاباسيتي دو دروا هذه في ليون وفي غرونوبل كي تحب تفوت اون كاباسيتي دو دروا لمن يديروها للناس اللي ما عندهمش لو باك. عندك الترمينال تاع الجزائر وطلعت لفرنسا تحب تكمل القرايه تاعك في الجامعه، ما يقبلوكش. يقول لك بون vous avez un certificat de scolarité, on ne peut pas disons vous inscrire à l'université, mais vous avez la possibilité باش دير une formation. la formation هذيك تقرا عامين وانت تقرا باش يعطيولك لا كاباسيتي. لا كاباسيتي هذيك الورقه هذيك ترومبلاسي الباك برك. كي تجيب لا كاباسيتي هذيك بعد عامين قرايه باش هذيك ساعه تقدر تخش للجامعه باش تقرا السنه الاولى تاع الحقوق، سوا en tant que conseiller juridique, soit en tant que clerc d'avocat, soit en tant qu'avocat. بصح هذيك الساعه لازم القرايه تاعهم من 7 سنين وطلع اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا باش يقول واحد عنده نيفو 9 اني موين ويقول لك انا قريت في الجامعه في فرنسا، هذا كل بالنسبه لي انا سي دو تبلايط. دونك ما تنساوش اي حاجه اللي ما فهمتهاش عندنا لي زيميل، اتصل بنا بار ايميل. ماذا بكم انتشروا هاد الامور هادو. خاوتنا يحتاجوا المعلومات. احنا عندكم لهنا في الجزائر ما كان حتى واحد اللي قاعد يمت في المعلومات صحاح. عندكم لي سيت انترنت، عندكم السيت تاع المينيستير دو لا جوستيس، عندكم لو سيت دي مينيستير دي زارمي، عندكم لوناك، عندكم لا سو ديريكسيون دو لاكسي، عندكم لي زانوم، عندكم بيرفي، تعني عندكم سخط، وعندكم موتور دو ريشيرش جوجل. بصح ما تروحوش لي فوروم ولا تروحوا لي ريزو سوسيو اللي يمدوا لكم معلومات مفوصين. روحوا لي سيت اوفيسيال، وكي تكون حاجه ما فهمتهاش تقدر تتصل بنا بار ايميل، حنا نفهموك، سي غراتوي. داكور. هاي السلام عليكم.